السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد. أنا عند أدونيس هشتري شوية حاجات قبل رمضان على طول، فقلت أفرجكم في إيه. اللي من مصر هيعرفوا البيست المانجا، عاملين عليه عرض $3، وفي كوكتيل وفي جوافة، في اللي هو الكانز ده كمان الاتنين $1. مربى فراولة $4.49، شعرية الاتنين ب$4. دي الحاجات اللي عليها عروض غالبا حاطينها في الدخلة. الطحينة ب10.99، زيت اللي هو الفيجيتابل اويل ب6.29، اللي هو زيت خضار يعني. ده ذرة 3. هشوف هحاول افرجكم ايه والاسعار ايه. ده قمر الدين ب2.99، في التمر ب6.49. بلح متجول دوت ممكن تعبي بنفسك. الكيلو ب$20 ب1982، الباوند ب8.99. وفي كمان تين. طبعا حاجات الفرد ديت علشان رمضان، عادة بتبقى باكجز صغيرة، بس دي حاجة عشان عامل خيمة رمضانية زي ما انتوا شايفينها كده على شكل الخيمة. هدخل تحتيها واشوف وقت رمضان عشان المسلمين يعني. خلينا نشوف بيبيعوا ايه تحتها. الديكور اللي حاطينه في الخيمة، ودي البرودكتس بقى. في الزبيب اللي هو الأصفر والأسمر، الأسعار $3.99 كل علبة من دولت ب$4. المشمش، القراصية، جوز الهند، بلح، تين، يا مش رمضان يعني كله. علبة البلح دي مثلا ب$8.99، ودي ب$7.99. في هنا أكياس مكسرات بقى. مش هقول لكم الأسعار لأن يعني مثلا هي دي $12.99 بيستاش دولت ب1 باوند، يعني نص كيلو، أقل من نص كيلو، ثمنه $13. المكسرات غالية في أي حتة يعني، بس اللي مش عايز كتير يجيب من هنا، لأنه العلب في كاسكو مثلا أرخص بس كمية كبيرة قوي، فممكن الواحد ملحقش يخلصها وطعمها يتغير. أنا ما بشربش الحاجات دي صراحة، بس أعتقد ده شراب الورد مكتوب عليه شربات يعني، المصريين بيقولوا عليه. ده ثمنه ب6.49 الإزازة من دول. وده جيلو، عاملين جيلو حلال، هتلاقي حلال دوت لأن الجيلي هنا طبعا فيه جيلاتين. مكتوب عليه حلال اهو في الكورنر. ده بالموز، وده بالموز والفراولة، وفي بالفراولة. وممكن الواحد ياخد 2 من دول يعمل حاجة حلوة في رمضان. الشريب دي برضو شكله شربات، أنا ما بشربش الحاجات دي، ما أعرفهاش الصراحة. مكتوب عليه سباركلينج ليمونيد، مانجو ليمونيد. دي حاجات مش كحوليات يعني، اللي حابب حاجة فيزي يعني، بس مش كحول. رمضان من الناحية التانية منتجات عادية كلها، مش حاجة رمضانية يعني. مكرونة عليها سبيشال، الاتنين ب$4. حلو النوع دوت لأنه من إيطاليا، بيبقوا مجففينه على الهادي، فبيقولوا إن ده صحي أكتر يعني. الصلصة ب99 سنت، صلصة الطماطم دي، بس دي أرخص في كاسكو، أورجانيك اللي في كاسكو كمان. الرز اهو مثلا، ده الرز شبه المصري، بيقولوا عليه كال روز، ده أشبه حاجة للرز المصري ب$10. ورق العنب ب2.99، أعتقد ده نص كيلو. في زيت زيتون ب12.99 اللتر. المايونيز ب$6، الكاتشب ب$6. اللي عايز ياخد فكرة عن المعلبات، في هنا مثلا الفاصوليا البيضاء عاملينها الاتنين ب$4، هو أصلا ب2.5 الواحدة. دي مثلا اللوبيا ب2.59، ب2.5 يعني. اديكوا فكرة عن ايه. مثلا المشروم $2.19، بس دي كان صغيرة مش كبيرة. وزنها 284 مللي. الفول في الرف اللي فوق خالص، مش عارفة الكاميرا هتجيب ولا ايه، $2 العلبة. امريكانا، وفي جنبها ماركت سيدر اعتقد. علبة مش كبيرة، هي مش اكبر حاجة يعني. الخضرة من هنا، البقدونس ال3 ب5، الكزبرة كمان ال3 ب5. لو حد عايز يعمل محشي او حاجه. افوكادو ب$5، الكيس فيه 5 حبات. الملون غالي في كل حته، ب4.99 الباوند، يعني الكيلو ب$11 كلهم، سواء الاورنج سواء الاحمر سواء الاصفر. ده اللي هو الشط دوت، الكيلو ب$13، ب5.99 الباوند. نعناع الاتنين ب$3. البصل الاخضر الاتنين ب$3.
الجرجير ده ب 2.99 اللفة دي. كليمنتين او الاستفندي اللي بالورق بتاعه دوت ب 2.99 الباوند. الكيلو ب 6.59. اللي هو الايطاليان توميتوز بيقولوا عليها ب $3 الباوند، يعني الكيلو ب 6.59. 3.99 الخرشوف ب 1.99 الواحدة. نبيت الواحدة ب $5 الراس. احسن ب 1.77 يعني الكيلو ب4 وشكلها كويس. البتنجان اللي ممكن يتحشى ده اهو سعره. فاصوليا الفط ب $8.80 الكيلو. محتاجة بصل بس قلت اشوف بص على الاسعار اهو. البصل الاحمر اكشلي ممكن اخد لي كيس من دول. الاتنين ب $5. الكيس فيه قد ايه 3 باوند، مش كبير يعني. والاصفر الاتنين ب5، الواحد 5 باوند. مش هاخد اصفر، هاخد احمر. جيت كندا اول مرة في حياتي اشوف ان هم بيبيعوا كوسة متقورة. دي حاجة جديدة عمر ادونيس ما عملها. انا باجي ادونيس بقالي 15 سنة، بقالي 20 سنة اكشلي، من ايام ما كنت ساكنة جنبه او الفرع اللي فتح. anyway 10 وحدات ب $10. الكوساية متقورة ب $1. طبعا يعني اللي يقدر على دوت اوكي، بس ده مبالغ فيه في رأيي بكتير يعني. بس اوبشن موجود، اللي ما عندوش وقت ياخد دولت يحشيهم ويبقى جاهز على طول يعني. convenient اكيد، بس اوفر برايسد في رأيي. نفسها مش متقورة الكيلو ب $4. ف كل واحد بقى يفكر في البادجت بتاعه. الخضار المجمد، الملوخية ب 2.39. الفول الأخضر ب 2.99. فاصوليا ب 8.49 بس كيس كبير ده يعني 2 كيلو الا ربع. في اللي هي الفاصوليا البسلة بالجزر ب 4.5. انا جاي اخد سمكتين كالعادة، دايما انا اخد سمكتين ليا وزوجي. ولادي ما بياكلوش السمك. حاجات يعني ده لوبستر مطبوخ ب $50 الكيلو، 55. ده الاوكتوبوس انا ما بحبوش ده صراحة، بس اللي عايز ياخد فكرة. انا باخد اللي هو اللودومير ده، هو مش على السبيشال النهارده، بس هما سمكتين يعني هيقفوا بحوالي $25 اقل شويه كيلو تقريبا. النوع ده هو ده اللي على السبيشال، شكله كويس. سمك قال لي ناس، كنت عندي واحده صاحبتي جزائريه بتموت في البتاع ده اسمه مغلان. بيشتروا منه كتير ده ويقلوه يعني. دي كده اللي حابب ياخد فكره هناخد من الساده ده خالص ب $3 تقريبا، 2.80. لو احنا يعرفوا جرينلاند اللي هي جبنه الفيتا بقى النباتي ديت، سعرها $9. اللي هي الاسطنبولي واللي بالقشطه واللي من غير القشطه. الحاجات دي حادقه طبعا، فمش مناسبه لرمضان يعني. ليش طبعا لا غنى عنه في البيوت العربيه. التخين ب 3.49 وكمان الرفيع ب 3.49. وفي ده اللي هو متقطع ده ممكن اعمل بيه سمبوسه. انا هاخد واحده من دول متقطع جاهز كده. وفي كنافة، هم هنا الكنافة دول حاطينها في التلاجة كده. دي ب 3.99 اعتقد، دي نص كيلو. نشوف وزنها 450 جرام. ده رمضان جاي، كل سنة وانتم طيبين بقى. لحمة الحلال دي خروف اعتقد، كتف او حاجة. السعر اهو. اللبن دي تكون مستوردة، يعني مستوردة من نيوزيلندا. لام ليج part of Australia، من استراليا، ومكتوب عليها ان هي حلال. اهي علامة الحلال. الكبدة مثلا الكيلو ب 29 $. الحلال الكيلو ب $14. كاسكو ارخص. الكيلو كمان ب 19.82 يعني ب $20 الكيلو. بيبيعوا زي قطعتين كده، انت تاخدهم تقسمهم يعني. دول وزنهم 320 جرام ب 6.5. بقى كل ده حلال. انا في السكشن الحلال بس يعني. اسم الجزارة هنا، بس الحاجات دي مش حلال. الحاجات الحلال prepared already وحاطينها في التلاجة اللي هنا دي، اللي مكتوب عليها بيوند حلال الخضرة دي. لكن ده بقى بالكيلو وبالطلب وكده، لكن طبعا الحاجات دي مش حلال. السندوتشات الاتنين ب $6. حاجة شبه الفينو يعني، المصريين بيحبوا الفينو، ده شبهه كده. الكيس الكبير ب$2، الكيس الصغير ب 1.20. سريعا اخدت ايه عشان اروح ادفع واروح. اخدت 2 من عصير المانجا ده مش بشتري دايما صراحة، بس حاجة سبيشال كده، تذكرة يعني من البلد، من الطفولة. لرمضان نفطر منه مرة يعني.
اخدت الجلاش اللي هو متقطع ده، عندي سمبوسه، 2 جلاش، كيسين علبتين مكرونه، 2 من الجيلو ده، 2 زبادي ساده، 2 عيش لبناني، اخدت بقدونس بقى وجرجير ونعناع الخضره يعني وبصل اخضر، اخدت كيس من اللي هو الروز الكال روز ده، بصل احمر، واحده من ورق العنب بس مش هعمله يعني دلوقتي، ما خدتش الخضره بتاعته، بتنجان، البتنجان ما وريتهولكوش، كان في ناس كتير اعتقد كان ب$4 الكيلو، ليمون لانه عليه عرض ال10 ب$3، شويه يوسفندي كان اعتقد دول ب$3 الكيلو، والسمكتين اللي انا اخدته. بس كده هروح ادفع بقى. يا رب يكون عجبكم الفيديو النهارده، اخدتوا فكره الاسعار وصلت فين، واكتبوا لي حابين تشوفوا ايه. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه رمضان، واشكركم جدا على متابعتكم، واشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. باي باي.